السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الوصفه ديال اليوم على قناه هواة وافكار. الوصفه ديال اليوم تكون عباره على كيك ولا اون طارت بلا موس الشوكولات مع واحد الكلاصاج للتزيين. اذا نحتاجو 4 ديال البيضات بحراره الغرفه، كاس ديال سكر سنيده، غادي نحتاجو واحد ساشي ديال بيكين باودر، واحد الساشي ديال الفاني، وواحد الكأس او كأس ونصف على حسب النوعيه ديال الدقيق. اذا غادي ناخذ البيض ديالنا، غادي نوضعوه في الاناء اللي غادي نخلطو فيه. غادي نحتاجو الخلاط الكهربائي، حيت كيسهل علينا العمليه. يمكننا نخدمو بالخلاط اليدوي، ولكن غادي تاخذنا شويه د الوقت، غادي يكون فيه شويه ديال التماره. اذا الخلاط الكهربائي كيسهل علينا. كنوضعوا البيض ديالنا، ثم غادي نزيدو عليه السنيده والفاني. اذا هاد لاجينواز اللي نديرو ما فيهاش الزيت كما لاحظتوا، كتجي زوينه ومفشفشه. واللي كان عنده المول كبير يمكن له يضاعف المقادير. الان كنوضعوا هاد المكونات ثلاثه وغادي نبداو كنخلطوهم من الخلط ديالنا. اذا كنحصلوا على خليط بحال هكا ما كيكونش عاقد بزاف كما كتشوفوا. دابا غادي نبداو كنزيدوا عليه الدقيق والبيكين باودر ديالنا بالتدريج. كنزيدو بشويه كما غادي تشوفوا معنا. قلنا غادي نحتاجو واحد الكأس او كأس ونصف على حسب النوعيه ديال الدقيق. ثم غادي نبداو كنحركو غير بواحد السباتول، ما غاديش نحتاجو الخلاط اليدوي. بهذه الطريقه من الاسفل للاعلى، باش داك البيض اللي خفقناه ما غاديش يعني يضيع لنا. بهذه الطريقه غير بشويه كنبقاو من الاسفل للاعلى كنحركو وكنزيدو باقي الدقيق حتى كنسالو. اذا كنستمروا في الاضافه ديال الدقيق حتى كنحصلوا على واحد الخليط بحال هكا، ما يكونش قاصح بزاف وما يكونش جاري. اذا كناخذوا المول اللي غادي نديرو فيه هاد الكيكه ديالنا، كندهنوه بيان سور بالزبده ونرشوه بشويه الطحين، وكنبداو كنخويو هاد العجينه ديالنا يعني اللي حصلنا عليها. ولكن نحاولوا نعليو يدنا مزيان باش كيدخل الهواء، كتجينا مفشفشه وزوينه. اصلا هاد لاجينواز يعني الا تبعنا هاد الطريقه وطربنا البيض في الاول مع السنيده وما استعملناش الزيت كتجي رائعه. يعني سوا زيناها ولا ما زيناهاش كليناها غير هكاك كتجي زوينه ومفشفشه. اذا غادي ندخلوها للفرن على درجه حراره 180، نشعلو من الاسفل ثم من الاعلى. اذا قلنا في هذه الاثناء احنا شلنا الفرن، غادي ندخلوها ونطلقها ونشوفوها من بعد ما تخرج من الفرن. اذا هذه هي الكيكه ديالنا بعد ما خرجناها من الفرن كما كتشوفوا معنا. وضعناها على واحد الزيف اولا فوطه باش ما تعرقش وتفزك، وغادي نحاولوا نقسموها اما على 2 او على 3 اللي بغيتو باستعمال السكين او خيط. اذا انا هاني قسمتها هنايا على 2، بغيتوها تجيكم رقيقه بزاف يمكن لكم تقسموها على 3. وبالنسبه فيما يخص التزيين او لاموس اللي نستعملو هي هذه اللي كتشوفوا معنا. انا استعملت هاد لاموس هذه، راه رخيصه يعني ماشي غاليه وكاينه في جميع المحلات التجاريه. بالاضافه لكاس ديال الحليب يكون بارد. اذا ندوزو نحضروا هاد لاموس دائما باستعمال الخلاط الكهربائي. غادي نوضعوا الحليب ديالنا في الاناء، يكون قلنا الحليب يكون بارد مزيان، ثم غادي نضيفوا عليه داك لابودغ اللي كاينه في الساشي ديالنا، وغادي نخلطوه تقريبا مده واحد 10 دقائق هكاك، من 7 حتى 10 دقائق. نبقاو كنخلطوه حتى كنحصلوا على واحد الكريمه اللي ما تكونش قاصحه بزاف، يعني تكون شويه. هانتوما تشوفوا معنا الشكل ديالها.
اذا كناخذوا الطبسيل اللي غادي نقدموا فيه كنوضعوا فيه الكيكه ديالنا بعد ما كنكونوا رشيناها او لصقيناها بشويه ديال السيرو اللي كنديروه بطبيعه الحال بشويه ديال الماء وسنيده، كنطيبوهم ثم كنسقيو بهم الكيكه ديالنا. اذا لاموس اللي خلطنا كتجي على هذا الشكل كما كتشوفوا، ما غاديش تجي قاصحه بزاف، اذا كتكون مازال شويه يعني بين قاصحه وجاريه. كناخذوها وكنبقاو كنوضعوها على الوجه ديال الكيكه ديالنا اللي غادي يكون الداخل يعني في الوسط، حتى كنعمروا جميع الاجزاء ديال لاجينواز ديالنا. ماشي مشكل انها تجي مسرحه ولا، حتى هذه غادي تكون في الوسط يعني واخا ما تجيش مقاده. ثم كنجيبوا الجزء الاخر وكنوضعوه من الفوق بهذا الشكل. اذا كما كتشوفوا انا راني قلبتهم، الجزء اللي كان من التحت هو اللي درته من الفوق حيت مسرح كما كتلاحظوا احسن من الوجه الفوقاني. وحتى هو غادي نسقيوه بشويه ديال السيرو، قلنا فيه شويه سنيده والماء كنطيبوهم، كنسقيو بهم الاطراف والوسط، المهم لاجينواز ديالنا كامله. ثم غادي ندخلوها الثلاجه على ما نوجدوا الكلاصاج. اذا المكونات ديال الكلاصاج اللي غادي نديروها لوجه ديال الكيكه، غادي نحتاجوا واحد الملعقه كبيره ديال الزبده، واحد 200 غرام تقريبا ديال الشوكولاط الاسود انا قطعته باش كيذوب لي دغيا بهذه الطريقه، وواحد الكاس ديال الحليب. كناخذوا واحد الكاسرونه كنديروا فيها الحليب ديالنا مع داك الزبده وكنشعلوا عافيه مهيله وكنخليهم يغليو حتى كتذوب الزبده. كنستمروا في التحريك ديال الزبده والحليب كما كتشوفوا على واحد العافيه اللي هي مهيله حتى كتبدا كتذوب لنا داك الزبده مزيان في الحليب. كنزيدوا واحد الساشي ديال الكاكاو المور، سمحوا لي نسيت ما قلت لكمش قبيله في المقادير. اذا ما غادي تذوب هاد الزبده مع الحليب غادي نضيفوه، كيعطي واحد النكهه زوينه للكلاصاج ديالنا. كنضيفوه وكنبداو كنحركو. اذا بعد ما ذبت لنا داك الزبده والحليب وغلاو غادي نضيفو داك الشوكولاط ديالنا وغادي نبداو كنحركوه مزيان حتى كيذوب. كما كتشوفوا معنا غادي يذوب مع داك الحليب حيت سخون، ثم غادي نرجعوه فوق البوطه وغادي نقصوا لها، غادي تكون عافيه مهيله وغادي نبقاو دائما كنحركوا. اذا دائما كنستمروا في التحريك بلا ما نحبسوا باش ما كتلصقناش هاد لا كريم ولا هاد الكلاصاج ديالنا ما يلصقش. اذا كما كتشوفوا هو بدا كيعقد كما كتلاحظوا معنا، واللون ديالو كحل ولامع كيجي كيلمع. كنبقاو كنحركوا وكنخليه واحد شويه يبرد ونزوقوه. اذا بعد ما كنخليوه يبرد شي شويه كما كتشوفوا هذا هو القوام ديال الكلاصاج ديالنا اللي ناخذوه دابا ونبقاو كنخويوه فوق لاجينواز ونبقاو كنسرحوه بواحد لا سباتول. ايوا نحاولوا نزربوا شي شويه حيت يعني دغيا كيجمد. لان نبداو كنسرحوه على الوجه ديال الكيكه ديالنا، نحاولوا قلنا نزربوا باش ما يجمدناش. لان بالنسبه لهاد راس السنه هاد العام قررت انا نصاوب واحد الكيكه في الدار بلا ما نشريوها، يعني صنع منزلي. اذا هذا هو الشكل ديال لاطاغ ديالنا بعد ما كنزينوها بالكلاصاج، وغادي نمسحو داك الجوانب ديال الطبسيل باش ما يبقاش مقيوس بالشوكولا. بالنسبه للتزيين اي حاجه عندنا في المنزل نقدروا نزينوا بها. انا اختاريت هاد الحبيبات بحال هكا ملونين والبويض.
اذا زينتها بهذه الطريقه كما كتشوفوا. قلنا بالنسبه للزين نتوما احرار، تقدروا تزينوا بلا كريم شونتيي، تقدروا توضعوا بعض الفواكه من الفوق، يعني الزين كيبقى خاص. اذا كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم والمذاق راه رائع، وسنه سعيده الله يدخلها عليكم بالصحه والبركه وباش ما تمنيتوا ان شاء الله.